بونجور تو الموند. اليوم حنديرو لي صابلي او شوكولا. هنا عندي لا مارغارين، عندي 135 غرام تاع لا مارغارين. لا مارغارين لازم تكون طومبيراتور امبيونط، لازم تكون طريه. هنا السكر لو سكر سمول عندي 60 غرام. وهنا عندي لو شوكولا، هنا غابيتو عندي 60 غرام تاع لو شوكولا نوار، استعملت هاديه. فوالا هاد لو شوكولا نوار توجور نستعملها في لي غاتو تاوعيه. كيما قلت لكم عندي 60 غرام. وهنايا عندي لو كاكاو، عندي 15 غرام تاع لو كاكاو. هنا الكاكاو ماشي حلوه. وهنا عندي فارينه، عندي 175 غرام تاع فارينه. وبيان سور عندي بان سيت سال. وهنا عندي مغرفه كبيره تاع الحليب. شوفوا هاد المغرفه تاع الحليب نقدر ما نديرهاش، ايكم نقدر نديرها هادي اون ديرني. ولا طمت لي لاباط سي بون نقدر ما نديرهاش، ولا شفت لاباط تاعي ما طمتليش نزيد لها لا كويير ا سوب تاع الحليب. الوغ نبداو في لا روسيت. الوغ هنا لا مارغارين نضربها شويه بالباتور، نطريها شويه قبل ما نحط لها لو سكر اللي قلنا 60 غرام. فوالا نحط لها السكر، نخلط باش ما يطيش عليا السكر. فوالا هنا نخدمو ان بون كريماج. هنا نحبط في الباروا. فوالا شوفوا هنايا باش تفيقي بلي درتي ان بون كريماج. كي تشوفي لا مارغارين تاعك تكليرسات. هنا الفارينه نخلطها مع لو كاكاو. بيان سور لازم نصيروه. نستعمل لا ماريس، نطم لاباط تاعي. هنا نزيد لها 60 غرام تاع لو شوكولا غابي، ونخلط بيان لي زانغريديون، لازم يدخلوا بيان في بعضهم. هنا نستعمل يدي باش نقدر نتحكم في لاباط تاعي. فوالا هنا نزيد لها لا كويير ا سوب تاع الحليب باش طملي لاباط. فوالا بدات تطملي لاباط. فوالا فوالا دوك هنا نفريزيها شويه باش تطملي مليحه. شوفوا دوك لاباط تاعي نديرها فريجيدار ونخليها تريح او موان نص ساعه باش نقدروا نديروا لي صابلي والشوكولا تاعنا. نديرها في اليمونتير. فوالا ونديرها نص ساعه فريجيدار كما قلت لكم. ومن بعد نولوا لكم نكملوا لا سويت. لاباط صابلي او شوكولا خليتها اون دمي اور فريجيدار. شوفوا كي تشد روحها بيان دو بريفيرونس باش تقدروا تفاصونيو لي صابلي تاعكم. الو دوك هكذا نحطها. نستعمل هاد لي ساشي باش ما نزيدش لا كونتيتي تاع الفارينه. نحل لاباط تاعي، نحلها نص سنتيمتر. فوالا هكذا تكفيها.
هاد لي ساشي اليمونتير سون براتيك. شوفوا هنا نحكم هاد لومبورط بياس هذا اللي يجي سامبل، لو ديامتر تاعو 5 سنتيمتر. ونقطع لي صابلي تاعي او شوكولا. فوالا هادو لي شوت نعاودو نفاصونيوهم، نديرو لا ميم شوز. فوالا ديريكتومون نحطها فوق بلاطو. لو بلاطو تاعكم ديرولو بابي كويسون باسكو فيها لو شوكولا، باش الشوكولا كي تذوب ما تلصقش في البلاطو. الوغ لازم بابي كويسون. شوفوا هنايا الشوكولا اللي درناها 60 غرام تاع شوكولا اللي رابيناها، تقدروا ترومبلاسيوها بلي بيبي دو شوكولا. الوغ شوفوا هنا دو بريفيرونس لو بلاطو تاعي نديرو فريجيدير، نخليها نص ساعه باش ما يديفورماوليش لي صابلي تاوعيا. كي يجوزو نص ساعه هما فريجيدير نجبد لو بلاطو تاعي نديرو في الفور ونطيبو على 180 درجه مئويه. طون دو كويسون ماكسيموم 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. لي صابلي والشوكولا تاعنا يكونوا واجدين، ومن بعد نكملو لا سويت. فوالا لي صابلي والشوكولا طون دو كويسون شدو لي 15 مينوت. شوفوا هكذا امبوسيبل نقدر نمسهم، راهم سخونين، راهم بزاف طريين. الوغ دو بريفيرونس نخليهم حتى يبردو بيان باش نكملو لا سويت. فوالا هنايا لو صابلي والشوكولا تاعي راهو هنا برد لي بيان، نقدر نرفد الحبه. شوفوا فوالا كيفاش طابولي. هاد لو صابلي والشوكولا يجي بزاف طريه. هنا شوفوا هنا خدمت بشوكولا، استعملت هاد لو موتيف، دوبت شوكولا نوار ما درت لها والو، دوبتها او باماري وعمرت كاع هاد لي موتيف هادوما. الوغ باش نلصق هاد لو موتيف تاع لو شوكولا، شوفوا تقدروا ديروا لا جولي اي كوم تقدروا ديروا لو شوكولا. دوبوا 100 غرام دو شوكولا نوار، زيدوا لها ان كويير كافي تاع الزيت، ولا تحبوا تلصقوهم بلا كونفيتور ولا تحبوا تلصقوهم بكاناش وشوكولا. انا حنلصقهم شويه بلا جولي. فوالا نحب نديرو شوكولا، نديرو غير هنا في الوسطى. فوالا يا با ميو حاجه سامبل ويجي بنينه، يجيو بزاف طريين. شوفوا نحكم لكم الحبه، شوفوا باش تشوفوا كيفاش يجي هاد لو صابلي او شوكولا. شوفوا يجي بزاف طري، شوفوا ويجي بزاف بنينه. فوالا هذه هي لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم، لو صابلي او شوكولا. جيسبر عجبتكم ما روسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.